وأشغلني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغلني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغلني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغلني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغلني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا Angin kencang di daerah Jalan Pemuda, Kota Bojonegoro, harap berhati-hati para pengendara. Oh my God. وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغلني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغلني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين.